السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فاضل معاذ في حلقة جديدة على قناتكم فيزيو تي في. الموضوع ديال اليوم هو الجمعية الجهوية للمروضين الطبيين بجهة الدار البيضاء الكبرى. الحلقة ديال اليوم مختلفة، علاش؟ لأن ما كاينش بوحدي. اليوم غنستقبل واحد الضيف اللي هو مروض طبي بمدينة الدار البيضاء. اليوم معنا سي تازي مهدي. سي تازي مهدي، مرحبا بنا عندك ومرحبا بك في قناة فيزيو تي في. شكرا على قبول الدعوة. نخليك السي مهدي تقدم نفسك. شكرا على الاستضافة فاضل معاذ ومرحبا بكم معنا. تنقدم نفسي تازي مهدي، مروض طبي ديال جهة الدار البيضاء الكبرى. Je suis lauréat de la haute école de kinésithérapie de Casablanca. Je suis membre fondateur de l'association régionale de physiokinésithérapeutes du Grand Casablanca من التأسيس ديالها الحمد لله لحد الساعة. أنا حاليا je suis secrétaire général de l'association. السؤال الأول سي تازي هو قدم لنا الجمعية الجهوية للمروضين الطبيين لجهة الدار البيضاء الكبرى. الجمعية الجهوية للمروضين لجهة الدار البيضاء الكبرى أو l'association régionale des physiokinésithérapeutes du Grand Casablanca. C'est une association des professionnels de kinésithérapie ديال الجهة ديال الدار البيضاء ستات. C'est une association qui regroupe tous les professionnels de kinésithérapie de cette région. C'est une association qui a beaucoup d'objectifs, beaucoup de buts, d'accord. On essaie de valoriser, de regrouper les professionnels تحت لواء هذه الجمعية اللي نتمنوا أنها توصل أهداف المسطرة من طرف أعضاء الجمعية. دونك تقدر تقدم لنا شكون هما الأعضاء ديال هذه الجمعية؟ أعضاء الجمعية حنا 11 عضو. عندنا السيد الرئيس سي نبيل شيبو، عندنا النائب تاع السي الرئيس هو سي يوصل نبيل، عندنا الكاتب العام عبد ربي تازي مهدي، عندنا النائب تاع السكرتاريا جينيرال هو السي حسن بن فقيرة، عندنا أمينة المال مدام بن منصور وفاء، عندنا النائبة ديالها الهاشمي سعاد، عندنا 5 لي كونسيي أو مستشارون، عندنا السي عبد الرحيم بزاز، عندنا السي محمد كونيما، عندنا مدام فارس مديحة، عندنا السي أبي بوعياد، عندنا مادمازيل قرطبي زبيدة. نعم. من هذا المنبر كنوجهوا التحية لجميع أعضاء الجمعية الجهوية للمروضين الطبيين لجهة الدار البيضاء الكبرى. إمتى تأسست الجمعية؟ الجمعية تأسست في سنة 2012 خاصة شهر 7 2012. والتأسيس جاء من اجتماعات كثيرة، ذلك ابتداء من سنة 2011. جاء تأسيس الفكرة خاصة من واحد الاجتماع كان طرا في 2011 اللي كان تيدوي على بروجي دو ديال لا بروفيسيون، وكان من بين الحوايج اللي كان هضروا وكانوا اقترحوا علينا الناس ديال الفيدراليه ان خاص تكون كل جهه في المغرب يكون عندها اون اسوسياسيون كي روغروب لي كينيزيثيرابيوت. من هاد ليدي جاء ان لي بروفيسيونيل اعضاء ديال لي بروفيسيونيل ديال كينيزيثيرابيوت دو غون كازابلانكا جاو الناس تجمعوا داروا اجتماعات متواصله، ذلك درناها في مقرات دي سونت كولتوريل، درناها في لي فاكولتي دو ميديسين. منها التأسيس الفعلي كان في توريا السقاط، السونت كولتوريل توريا السقاط اللي تفعلت الجمعية على الأسس ديالها على لو ستاتيو خاصة. من بعد جات انتخابات اللي طرات في لا فاكولتي دو ميديسين في لونفيتياتر اللي كان واحد البادرة أولى في المغرب أن كانوا انتخابات على جهة الدار البيضاء الكبرى، بأن كانوا تواصلنا مع لي كينيزيثيرابيوت ديال جهة الدار البيضاء الكبرى ووصلنا أن معلومة أن كاينة واحد الجمعية غتأسس وكاين الناس اللي حاطين الترشيحات ديالهم باش يمثلوا المروضين الطبيين ديال جهة الدار البيضاء الكبرى. من هذا درنا انتخابات اللي دازت في أجواء ديمقراطية الحمد لله، ومنها طلعوا أعضاء منهم اللي كانوا معنا
مشاو دابا ولكن كاينين اللي بقاو اون طونك دو بريزيدون دونور خاصة تنشكر الرئيسة السابقة مدام عزة بوطيب تنشكر أعضاء أخرين اللي كانوا لهم الفضل أن الجمعية تزيد القدام حيت غنبقى نشكر بزاف حيت الأعضاء تبارك الله ما كاينش غير الأعضاء اللي المؤسسين والأعضاء اللي دابا فعليين الأعضاء كاينين أعضاء آخرين اللي تيساهموا في التنمية ديال الجمعية منهم أعضاء في الخفاء وهذا هو الاساس ديال الجمعيه انها جمعيه اللي تتحاول تجمع لي كينيستيرابيوت في واحد الكادر فاميليال وهيكل وتكون واحد الريلاسيون بروفيسيونيل بين لي كينيستيرابيوت. نعم على ما كنظن هذه هي الموضه الثاني ديال الجمعيه. هذا هو الموضه الثاني نتيجه الاستقاله ديال الرئيسه السابقه دونك اللي توجهنا على حسب القانون الاساسي للجمعيه اللي كانت رئيسه مستقله تدار اجتماع اضطراري وتدار انتخابات داخليه هي فين طلع السي شيبي بونبيل في انتخابات نزيهه والحمد لله احنا غاديين في واحد المنهج وبحال اللي قلت سابقا ان الجمعيه عندها اهداف والاهداف الحمد لله مشتركه بيننا احنا اعضاء وبين الناس اللي كي سون اديرون افيك نو صافي بليزير. شحال عدد الاعضاء حاليا عندكم؟ عدد الاعضاء حاليا في 2017 وصلنا 200 اديرون. اوكي على ما فهمت في الاول كان الاعضاء اكثر ولكن ملي كثروا لي زاسوسياسيون جو بونس الناس كل واحد توجه الوغ في التاسيس الاولي كاينه حوالي 400 اديرون من بعد كاينين في التوجهات والسنين لاحظنا تاسيس جمعيات اخرى. شحال دابا كاين من جمعيه؟ حاليا في الدار البيضاء الكبرى عندنا 6 جمعيات ديال السيكتور بريفي وجمعيه ديال السيكتور ليبرال ديال البوبليك يعني هو السي اتش يو خاصه السونتر اوسبيتالي ابن رشد. السونتر اوسبيتالي ابن رشد. نعم. سي تازي شنو هما الاهداف ديال الجمعيه؟ الاهداف ديال الجمعيه اهداف كثيره ولكن نلخصوها في 5 اهداف مهمه. اول هدف هو ان الجمعيه منها الاول كان الاساس ديالها هو جمع الشمل ديال لي بروفيسيونيل ديال الجهه الدار البيضاء الكبرى كازا ستات. دونك il fallait organiser une plateforme d'échange entre l'ensemble des professionnels de cette région. Donc c'était l'idée. Donc هذا هو الهدف الاول ديال الجمعيه. الهدف الثاني c'est que il fallait essayer de transmettre aux autorités compétentes toute action qui est néfaste à la profession de kinésithérapie. Il faut informer les gens, surtout les autorités. شنو السلطات شنو زعما كان فوقات ولا حنا الجمعيه عندنا هدف نوصلوا معلومه ما عندناش هدف جوريديك كوم لي جون رابطين جوريديك سي نوت ستركتور اللي خاصها هي تكلف هذا. الهدف الثالث من هذا المنظر الاذاعه ديالكم تمشي في الاساس ديال هذا الهدف باغ اكزومبل غارونتير ليشونج ريغولي انتر لي ممبر ديال لاسوسياسيون لي ممبر و لي زوتر كيني كي سون با ممبر منها دي سيت منها دي شين تي في منها اميلي منها دي ليست منها دي ريونيون دي اسامبلي جينيرال. دونك كاين و سورتو ماتنون لي جروب سوسيو واتساب فيسبوك كاين عندهم باج فيسبوك وكاين جروب واتساب الناس المنخرطين. نعم عندنا حاليا عندنا اون باج فيسبوك ان جروب فيسبوك و ان كونت فيسبوك بلس exceptionnellement pour les adhérents d'abord qui sont adhérents avec nous, on a un groupe WhatsApp qui est propre à l'association où on met toutes les informations privées et c'est un moyen un forum en fait interne pour des professionnels de kinésithérapie et des adhérents surtout de l'association régionale des physiokinaesithérapeutes du Grand Casablanca. خامس أهداف ديالنا هو faciliter le contact entre les professionnels, que dans tout le secteur, que ce soit libéral ou public, d'accord. Il faut stimuler
le respect de l'éthique et de la déontologie entre les professionnels, c'est un élément important. Et il faut promouvoir le rôle du kinésithérapeute dans la société marocaine, surtout خاصة حنا مع الجهة الدار البيضاء سطات في هذه الجهة ديالنا اللي تنحبوها وتنتمناو لها ديما تزيدوا قدام ان شاء الله. سي تازي كتظن ان هاد الاهداف هادو واش تحققوا ولا غاديين كيتحققوا بشويه بشويه؟ فين وصلتوا في تحقيق هاد الاهداف هادو؟ الحمد لله باش تشوف انك وصلتي ل 200 اديرون في الجمعيه وبانك الناس كاين واحد التواصل الحمد لله بين الناس الاعضاء تقول انك واحد الاهداف ديالك انت غادي فيهم الحمد لله وبشويه بشويه بحال اللي تنقولوا غوت غوت توصلوا للهدف ديالنا. دونك الحمد لله حنا فرحانين وحنا باقيين بغينا نزيدوا لقدام وباقي كاين حماس باش ان لي بروفيسيونيل نكونوا تحت لواء واحد نكونوا une seule famille ان شاء الله. ومع لي زوطخ اسوسياسيون واش كاين تواصل كاين عمل مشترك شنو الحمد لله التواصل مع حنا الاخوان المروضين الطبيين ديال جهه الدار البيضاء سطات ولي زوطخ اسوسياسيون الحمد لله راه كاين تواصل حيت كنا نو سون دي كوليغ كنا نو سون دي كينيزيتيرابيوت دونك تنتواصلوا كو سا سوا اون طونك اسوسياسيون اون طونك بروفيسيونيل دونك كاين واحد التواصل بيناتنا علاقه الحمد لله اخويه بين الجمعيات كامله الحمد لله. لي ريلاسيونيل باش يكون التعامل بين الجمعيات كانوا دي بروجي ولكن باقي حاليا ما وصلناش للتفعيل ديال هذاك ديال ديك المنوال ديال هاد الخدمه ان شاء الله بين الجمعيات. على ما فهمتش نتوما مستعدين زعما الباب ديالكم مفتوح كما عرفنا الناس هذا يعني كما قلتي دي بروفيسيونيل وعندكم واحد العلاقه اخويه وعائليه دونك نتوما مستعدين انكم تعاملوا مع جميع الجمعيات كو سوا في الدار البيضاء او في المغرب كامل. احنا عندنا الحمد لله حنايا متفقين من نهار التاسيس ومن نهار سميتو التواصل الاول اننا جمعنا الحمد لله من الاول جمعنا اونتر لي بوبليك لي بريفي. دونك هذه كانت صعيبه في الاول باش تجمع اونتر دو كينيزيتيرابيوت اللي ما عندهمش نفس المشاكل اللي ما عندهمش نفس المنهج. دونك وحاجه اخرى اننا الجمعيه الحمد لله غاديه فان باش هاد لومبيونس الاخويه تبقى حيت كو سوا لي مون يمسي الجمعيه ولا الناس اللي حاليا في المناصب راه عندنا نفس الهدف نو سون توس دي بروفيسيونيل دو كينيزيتيرابي. راه حنا ما تنحاربوا حد ولا ما حنا مع كل شيء الحمد لله. اللي محتاجنا حنا معاه اللي بغى نصيحه حنا معاه اللي بغانا نعاونوا في شي حاجه اوني اوفير عندنا باب مفتوح حنا بغينا نعاونوا حيت لانتيري جينيرال سي با ديتر مومبر ديال لاسوسياسيون ولا دافا ان بوست دو بريزيدون سكرتير جينيرال دو تريزوري ولا كل شيء تيخدم الحمد لله. المناصب هي في الورق ولكن الحب المهنه والحب ان هذه المهنه عندها واحد اهداف خاصها توصلوا انها خاص يفو فالوريزي لو ميتي. حنا الحمد لله عندنا علاقات وبغينا نوصلوا لعلاقات اكثر من هكا ان شاء الله. غنهضروا على واحد النقطه مهمه هي كومون فو جيري لو بيدجي. شنو هاد الجمعيه كيفاش كتعيش هاد الجمعيه كيفاش كتدبروا الامور الماليه ديالكم؟ الحمد لله الجمعيه تتعيش بان بيدجي ليميتي هو اترافير لي فري ديال لي كارت داديزيون وخاصه بعض المرات على حسب لي جورني ولي فورماسيون كونتينيو كون لابور. دونك وعاد التعاون اللي تيكون من طرف نو بارتنير دي سوسيتي كو سوا ميديكال باراميديكال داكوغ وبعض الاحيان تيكون دي سوبونسيون بيرسونيل ديال لي مومبر ديال لاسوسياسيون اللي تيكون عندهم حب باش نوصلوا للهدف باش نوصلوا لشحال حاجه. دونك كاين واحد الحمد لله كاين ان بيدجي ليميتي ولكن الحب ديال المهنه الحب ديال انك تمشي هو اللي هذوك لي فورماسيون اللي كديروا واش هما مورد من موارد البيدجي ديال الجمعيه باش الناس ما يغلطوش. نعم حيت اغلبيه الناس الجمعيات تيتقال واحد الهضره تيديروا دي فورماسيون باش يربحوا هما الفلوس بيرسونيل في جيوبهم.
هذه فكره خاطئه. حنا تنحاولوا تنشوفوا عندنا ان بلانينغ كل عام، تنحاولوا نديروا ان بلانيفيكاسيون ديال لي فورماسيون ديال لي جورني ساينتيفيك ديال لي كونغري اللي خصنا نديروها. تنشوفوا ان المروضين الطبيين مع كل واحد فوقاش تخرج كاين واحد دوبلي، كاين واحد النقص بعض المرات تيكون تنحسوا به. دونك خاصنا ننميو، دونك تنقولوا لي شوز اللي غينميو البروفيسيونيل هما يفو ريستي اجور. parmi les choses pour rester à jour خاصك دير فورماسيون كونتينيو. وهذه ماشي حنايا بيرسونيل اللي تنقترحوا هادشي، الاشخاص الناس اللي كيمتابعوا البروفيسيون هما اللي تيقترحوا تيطالبونا ولا لي مونبر ولا لي بيزوان الله يخليكم عندنا واحد النقص هذه واش ممكن ديروا لنا. تنحاولوا نقلبوا نشوفوا شنو اللي يمكن نديروا على حسب المستطاع. هذا الحمد لله تنوصلوا لاهداف زوينه. بات لي عندك واحد لابروشور، جو بونس هذه واحد المبادره من الجمعيه، تقدر تشرح لنا هذا لابروشور شنو مؤخرا كان واحد المؤتمر ديال الجمعيات كنا حضرنا له ديال الجمعيات الوطنيه كامله، كو سوا في الميديكال باراميديكال في ليمانيتير وفي السوسيال. وكنا اون ايتي انفيتي بار هذا المؤتمر، مشينا حضرنا اون ايلابوري هذا العمل المتواضع باش نفسروا شنو هي الجمعيه الجهويه للمروضين الطبيين ديال جهه الدار البيضاء الكبرى، باش الناس يعرفوا شنو هي الجمعيه. وحاولنا في اترافير هاد لابروشور نوريو لي سميتو شنو هي لا كينيزيثيرابي. يفو درنا اون بتيت ديفينيسيون على شنو هي لا بروفيسيون باش الناس لي زوطر اسوسياسيون الناس ديال المجتمع الوطني والمدني يعرفوا شنو هي لا بروفيسيون. ومنها درنا واحد بتي طابلو اللي تيفسر من نهار التاسيس لحد الساعه اشنو دارت الجمعيه، لي زاكسيون اللي درنا الحمد لله ولي زيفينمون اللي تمكنا من اننا نوصلوا لهم. يبانوا لي بعض لي زاكسيون اللي درتو شباب هذه فورماسيون جو بونس كاين ليوريجينيكو كاين درنا من التاسيس درنا بزاف الحوايج. باغ اكزومبل 2012 درنا دو كونفيرونس ساينتيفيك، اون جورني افيك ان سيمينار واحد sur le drainage autogène. C'était une journée, une conférence de communication sur le drainage autogène. Un séminaire de découverte de la PNL, programmation neuro-linguistique. En 2013, alhamdoulilah, notre première journée avec une activité. Alhamdoulilah, on essaie de ne pas rester juste dans le côté, comment dire, scientifique. On a une activité sportive pour les kinésithérapeutes. Une activité de détente et de sport. Le club اللي كاين في الدار البيضاء في نواحي البوسكوره. الحمد لله كان يقبل وكان العائلات ودازت واحد كانت زوينه. من بعد درنا دي فورماسيون sur les techniques neuromusculaires. Ça y est, on a fait كلشي في 2013. En 2014, ça y est, on a 4 formations en 2 modules. On a 2 modules de levée de tension, en 2 périodes. ودرنا 2 موديل ديورولوجينيك والحمد لله كان طلب وكنا وصلنا للاهداف اللي المسطره لهاد لي فورماسيون. في 2014 كانت لا جورني ديالنا ديال لا بي كاسي. هاد المره بدلنا لو تيم بقيناش سور لو سيانتيفيك اوسي، دزنا تو سكي اكزرسيس ليبرال ديال لا بروفيسيون avec tout ce qui est en rapport de gestion et législation ديال gestion de cabinet, la législation شنو خاصك في لغه دو كابيني. En 2014 كانت عاوتاني واحد البادره كنا درنا en 2013 درنا واحد ليتود على جهه الدار البيضاء على لاسيونس مالادي. عندنا مشكل حنا لي بروفيسيونيل الاغلبيه ما عندهمش لا روتريت، ما عندناش لاسيونس مالادي. دونك تمكنا الحمد لله en 2014 عن طريق المساعده ديال هذيك ليتود حيت الناس اللي طالبوا والحمد لله توصلنا للمطالب اننا تمكنا في لا فان ديال 2014 اننا اون سيني لو كونطرا مع اون اسيورونس بريفي. ودوبي 2014 حتى الساعه حنا باقيين علاقه مع هذيك لاسيورونس والناس الحمد لله تيستافدوا من لاسيورونس مالادي افيك ان كونطرا افيك دي روبورسمون. دونك اون اسبير نشوفوا حاجات اخرين ونزيدوا قدام ان شاء الله نشوف. Depuis 2015 درنا عاوتاني اون اوتر جورني ساينتيفيك
Cette fois-ci, c'était pas sur Casablanca. En collaboration avec l'association des kinésithérapeutes du Nord, des Jihad Tanja Tétouan. En 2016, notre troisième journée, alhamdoulilah, 2016, كان عندها إقبال. هي درنا sur la prise en charge thérapeutique de l'hémiplégique. alhamdoulilah كان إقبال جيد وكانوا les intervenants بواحد الشكل مزيون خلينا نقولوا بالتام فاسيل. 2017 الحمدلله درنا اترافير عاوتاني لو بلانينغ اللي كان عندنا درنا ان تي كالندريي. on a réussi à organiser une formation de drainage lymphatique, une formation اللي كانت الحمدلله كان عندها ان سوكسي مع une société de tunisienne de كاتيبين نوفيل ميثودولوجي. دونك الحمد لله كاين اهداف، كاين عندنا عاوتاني دوطخ اوبجيكتيف اريفي، حيت عندنا مطالب، عندنا الناس تيطالبونا اشاك فوا. دونك تنحاولوا نلبيو على قدر المستطاع، حيت كما تعرف السي معاذ حتى فوزات كينيزيثيرابيوت كل واحد عنده مشاريع ديالو كو سوا لو كوتي بروفيسيونيل ولا فاميليال. دونك تنحاولوا اترافير البروفيسيونيل ديالنا نخدموا في لاسوسياسيون اون ميم طون في لاكتيفيتي ديالنا كوتيديان. نعم اكيد هذا العمل الجمعوي كيتطلب وقت ومجهود. نعم. وزعما بزاف الناس كيقولوا ما كيفهموش هذه القضيه، ولكن العمل الجمعوي كيتطلب واحد لونغاج، واحد لامبيسيون، واحد الحب لهذا خاصه حنا مجموعين في لاسوسياسيون في واحد الاطار ماشي مادي. باش ما يغلطوش الناس. لا خطا، حنا لاسوسياسيون بارمي في لو ستاتيو ديالنا الحمد لله عندنا اوكان بوت لوكراتيف الحمد لله. اللي عملت نون ما عندناش حتى اهداف سياسيه ولا اهداف دينيه. الحمد لله الجمعيه عندها هدف واحد هو التنميه ديال المروضين الطبيين. سي تازي السؤال اللي بغينا عليه دابا هو شنو هو الفرق ما بين الجمعيات اللي كاينين دابا؟ حنا نهضروا غير مثلا على الدار اللي حنا العدد وقال 6 أو 7 الجمعيات. شنو هو الفرق ما بين الجمعيات ديالكم والجمعيات الاخرين؟ الفرق باينه في الخدمه الحمد لله. كل واحد عنده منهج ديالو وعنده واحد بحال تنقولوا ان بروفيل، الشخصيه ديال الجمعيه واشخاص كل واحد وفين سميتو كيفاش باغي يخدم هذيك الجمعيه. دونك ما كاينش واحد الاختلاف. اللي تشوف المنهج الحقيقي كنا عندنا هدف واحد. شنو هو الاسم العائلي ديالنا كامل اللي كينيزيثيرابيوت، المروضين الطبيين او المعالجين الطبيعيين فيزيائيين. هذا هو الهدف الاسمى. دونك ما كاينش اختلاف. الاختلاف هي في الاراء، والاراء تحترم. حنا الحمد لله حنا 11 واحد في الجمعيه ديالنا، عندنا اعضاء اللي عندهم اراء وكاين سواء تلاؤم ولا كاين اختلاف. ما كاينش الاختلاف لا يفسد للود القضيه. الاختلاف مطلوب. باش نزيدوا هنا ما يمكنش يبقينا نفس الافكار عندنا غنبقاو في نفس المكان ديالنا. خاص الاراء تختلف. كلما اختلفت الاراء كلما تنزيدوا قدام مزيان. والحمد لله دابا تشوف هذا عندك جمعيات دابا كثروا في الدار البيضاء. دونك كاين اراء كثيره واعمال الحمد لله. تنشوفوا ان كل جمعيه تتحاول تنمي البروفيسيونيل، وحنا سعيدين تنشوفوا سور لي ريزو سوسيو على سور لو تيران تنشوفوا دي زاكسيون دو دوطخ اسوسياسيون. صافي بليزير حنا تنشجعوا. حيت بيرسونيلمون انا كونطون سكرتير جو ريسوا دي تيليفون دي زابيل دي جون تيقول لك اللي يخليك فوزورغانيزي هادو سي با نو. دونك شنو لا خليك ها تنعطيو لادريس، ها السيد اللي غتكونتاكتيو سيرو راه سي نوتخ اسوسياسيون. داكور. وحنا واحد من واحد دو كوتي باش ندوي عليه لي زاديرون ديالنا نهار اللي تيجيو يتقيدوا في لاسوسياسيون تنفسروا لهم ان كاين هناك جمعيات اخرى. سير سولو شنو اللي تتفضلوا، واش تبغيو تمشيو مع المنهج ديال الجمعيه ديالنا ولا المنهج ديال الجمعيه اخرى. كوم سا الحمد لله تنبقاو في واحد لومبيونس فاميليال. داكور الحمد لله. ولكن كاين الجمعيات الاخرين مزيان التفريقه ما كايناش. هذه سي اون ايدي جينيرال اللي عند الجميع اننا حنا مفرقين. لا كل جمعيه مع القانون ديال الحريات العامه تيخول لي غدا نصوبوا جمعيه
دونك هذا حق دستوري عندنا نصوبوا جمعيه. دونك الفكره هي ان واخا العدد كثير ديال الجمعيات ولكن راه كل شيء خدام في التوجه. الدار البيضاء كبرى، الدار البيضاء 16 راه جهه كبيره. الناس اللي عارفين التقسيم الجهوي الجديد راه الدار البيضاء 16 تبارك الله راه ماشي دار البيضاء 16 راه فيها بزاف جهات اخرين. دونك الحمد لله ما عرفتيش من هنا لقدام راه يقدر يكون دوطخ زاسوسياسيون. مرحبا، حنا الحمد لله خوت ونبقاو خوت. حنا بغينا نخدموا الحمد لله مع الناس الاخرين مع الجمعيات الاخرين حيت كنا دي بروفيسيونيل. سي تادي بغيت نعرف شنو هي العلاقه ديالكم مع الفيدراسيون، واش كاين شي كومونيكاسيون باش تتعاملوا اونصومبل واش؟ الحمد لله الفيدراليه الوطنيه للمروضين الطبيين عندنا علاقه معاهم مزيانه. هادشي من تاسيس الجمعيه، واخا كان واحد القطيعه كانت واحد بوندون واحد 2 زون لان من الاستراتيجيات العامه ديال الجمعيه والاهداف الجمعيه ديالنا ما كانش شافت ان ما كانش في نفس المنوال. دونك قررت في واحد العامين كنا رجعنا ما بقاش واحد العلاقه معاهم. ولكن الحمد لله دابا العلاقات ديما كانت مزيانه وباقا الحمد لله مزيانه واخا المشاكل هذا. علاش كنا خاصنا نخدموا تحت لواء واحد. الفيدراليه تحاول تجمع بين الجمعيات جهويه تحت لواء واحد هي الفيدراليه الوطنيه ديال المروضين الطبيين. ولكن الحمد لله كاين علاقه جيده. الاعمال تيكونوا اعمال تيكونوا خاصه كاين اعمال تم هذا لو ريلاسيونيل توجور لا حيت دابا مع لي تعرف الصفات مع لا تكنولوجي دابا مع لي جروب سوسيو ولا سا فاسيليتي لا كومونيكاسيون الحمد لله بين الجمعيات وبين الجهات وبين المدن الاخرى. دونك حتى لا فيدراسيون الحمد لله حتى هي تتطور، حتى هي الاهداف ديالها تتحاول توصل لهم عن طريق الجمعيات اللي كانت كل وحده في جهتها. نعم. وشنو هي العلاقه ديالكم مع الوزاره؟ الوزاره عندنا ما عندناش علاقه حقيقيه حيت الجمعيه تتمثل الجهه الدار البيضاء الكبرى. نعم. سطات. نعم. دونك ما عندهاش باش تمشي تدوي بسميت المروضين الطبيين جهه الدار البيضاء مع المينيستير خاصك تدوي اون نيفو دو لا ريجون دو كازا سطات. باش تدوي على الصعيد الوطني خاصك تكون وطني. دونك خاصك تكون جمعيه اللي عندها تجمع بزاف الجمعيات بين. دونك هذا بالنسبه لي سميتو الهدف ديال الفيدراليه الوطنيه ماشي ديال يعني المهمه ديال الفيدراليه هي اللي عندها الحق قانونيا، هي اللي عندها الحق انها تتكلم مع الوزاره ديال الصحه. ستركتور ناسيونال هي اللي عندها الحق كو سوا فيدراسيون ولا اون اوت ستركتور. دونك هذا الشيء على حسب المينيستير باش تمشي للمينيستير دو لا سونتي وباش تدوي مع المينيستير تعرف ان خاصك تبدا واحد المسطره خاصه ماشي اجي وعيط السلام عليكم مرحبا حنايا. لا كاين واحد المسطره خاصه وهذا الشيء معترف به. دونك حنا الحمد لله ما عندناش اون ريلاسيون معاهم ديريكت. نعم. ولكن متبعين شنو كاين. اليوم حرصت باش ما نهضرش على البروجي دو لوا لانه موضوع كبير ومتشعب. ان شاء الله غادي نخصصوا ليه حلقه بوحدو غادي يكونوا فيه لي زانترفونون اكثر باش نحاولوا نشرحوا للناس شنو هو البروجي دو لوا، شنو المشاكل ديالو، شنو الحيتي ديالو، شي شويه متشعب وفيه القوانين داكشي خاص الوقت باش الناس يفهموا حيت الاغلبيه الناس ما عارفينش شنو هو البروجي دو لوا. واغلبيه الناس ما كاين اللي ما عارفش اصلا ان كاين ان بروجي دو لوا. حيت حنا الناس اللي عارفين اننا حنا نصوم دي بروفيسيون دو ريديكاسيون اللي تابعين واحد الظاهره ديال 1960 ديال لي زانفيرمي ماشي ديال لي كيسا. اون ا با اون لوا دي دابا هذا البروجي دو لوا يفا نو دوني واحد الشخصيه على الصعيد الوطني. ولكن هذه باش تدوي عليه بحال اللي قلتي السي فاضل اترافير الاذاعه ديالك فيزيو تيفي ان خاص يكون لقاء اخر. نعم. واش مع واحد ديالو مع اخرين باش الناس يفهموا شنو هو البروجي دو. نعم ان شاء الله هذا وعد. ان شاء الله غادي نخصصوا حلقه نهضروا فيها على لو بروجي دو لوا ونحاولوا نجاوبوا على اكبر عدد من الاسئله والتساؤلات ديال الناس. سي تازي كي بانت الفكره ديال الاذاعه فيزيو تيفي؟ الفكره الحمد لله باش تواصلتوا معنا السي فاضل فكره جيده عن باسم اعضاء الجمعيه وخاصه الرئيس ديال الجمعيه وباسمي الخاص تنشوفوا هذه الفكره فكره حسنه
حيت محتاجين ان يكون واحد التواصل بين المروضين الطبيين، حيت كاين واحد الفراغ في التواصل، وهذه ماشي بوحدي تيقولوها دوط بروفيسيونيل. دونك حنا بادره وتنشجعوا هذه البادره حيت عن طريق هذه الاذاعه ان تنمي الحمد لله تعطي شخصيه المروضين الطبيين وتمكنهم بانهم يعطيو اراء ديالهم في المواضيع. دونك حنايا هذه الاذاعه الحمد لله مزيان تنشجعوها وتنشجعوا المبادره ديالك السي فضيل، وتنعرفوك انك انت عندك حب ديال الميدان عليها جاتك هذه الفكره، وحنا تنشجعوك عن طريق الجمعيه تنشجعوا هذه المبادره. شكرا سي تازي. وانا من هذا المنبر هذا كنقول زعما ان فيزيو تي في الهدف ديالها الكبير زعما الاول والمهم هو التواصل. ما بغيناش نبقاو كل واحد بوحدو اللي عنده شي اراء ما عندوش فين يعبر عليها. بالنسبه للناس اللي باغيين يخاطبوا كومون سا سباس؟ الناس اللي باغيين يخاطبوا لي ديمارش ساهلين. عندنا سور نو باج فيسبوك عندنا دي انفورماسيون، وعندنا ان نيميرو دو تيليفون تواصلوا به ديريكتومون ديال لاسوسياسيون بروبر لاسوسياسيون. دونك الناس اللي باغيين يخاطبوا تيجيبوا لنا لي دوكيومون ديالهم avec les frais ديال l'adhésion اللي هما 300 درهم ديال les frais d'adhésion pour une carte professionnelle qui est d'une validité de 2 ans. La carte هي هذه donc professionnelle فيها la photo فيها la date d'adhésion فيها صالحة عامين. هاد la carte صالحة عامين 300 درهم فيها 300 درهم فيها عامين. شنو هي لاكسيون القريبة ان شاء الله اللي جاية في الطريق؟ الوغ لاكسيون اللي جاية حنايا عندنا بزاف عندنا خاصة اللي جاية هو حتى عطلنا العام على باش ننظموا لا جورني ديالنا السنوية. نعم حنا خدامين على واحد الجمع العام. حنا تنديروا جمع عام سنوي الحمد لله من نهار 2012 تنواظبوا على يكون عندنا جموع عامة سنوية اللي تنعطيو فيها تقرير مادي وتقرير أدبي، وتنحاولوا نديروها أو ميم طون que des journées scientifiques. Surtout si on a d'abord la 3e journée, on a d'abord la 4e journée. On a des idées très intéressantes. Alhamdoulilah, on a une journée scientifique, on a نخدموا pendant des mois باش نوصلوا لواحد لو نيفو. بغينا تبقى ليماج ديال البروفيسيونيل كو سوا على الصعيد لي ميدسان ولا لي زوتر ستركتور يسمعوا لو كيني. Ils font pas des choses simples. Alhamdoulilah, nous sommes des professionnels. ولو نيفو الحمد لله اللي واظبنا عليه ودافعنا عليه غنوصلوا للهدف ديالنا. دونك حنا الحمد لله خدامين على واحد لو كالوندري، خاصة هذا هو الاول ديال لا فورما ديال لا جورني لا 4e جورني ان شاء الله سيانتيفيك. عن طريق هذه الاذاعه تنعلم الناس ان الحمد لله غيكون واحد لو سوجي تري انتريسون لي زاديرون لي كينيستيرابيوت غيكونوا الحمد لله يعجبهم. ونتمناو اننا لوطخ بروجي عاوتاني اللي خدامين عليه واحد البلانيك عندنا نحاولوا نتوصلوا ليه حيت ما ساهلش. عندنا لي زيكيب دو طرافاي في الخفاء وعندنا دي جون اللي في الواجهه، والحمد لله خدامين الخوت بيد في اليد. عن طريق الاذاعه ديالكم سافا بيرميتر دالي انكور دو بلوس ان بلوس فيغ لو فيتور فيغ ان بون travail entre les kinésithérapeutes. ان شاء الله. السي تلميذي اللي بغى يتواصل مع الجمعيه ديالكم كيفاش يدير؟ اللي بغى يتواصل معنا عندنا لادريس ميل ديالنا، عندنا لو نيميرو دو تليفون. النيميرو دو تليفون هو 0613 617 617. نعم. ولادريس ميل هي arpk@casablanca@gmail.com. نعم. انا في غتلقاو هذه المعلومات كامله في لا ديسكريبسيون ديال هذا لا فيديو. النيميرو دو تليفون اي لادريس ميل. وما نساوش لو جروب سوسيو فيسبوك لا باج فيسبوك ARPKC ولا ARPK كازابلانكا. نعم. عن طريق السي تازي كنشكر وكنتوجه بالشكر لجميع اعضاء الجمعيه الجهويه للمروضين الطبيين الجهه الدار البيضاء الكبرى، وكنوجهوا الشكر لجميع الجمعيات اللي في المغرب كامل. وان شاء الله غنحاول نتواصل مع هذه الجمعيات كاملين ونسمعوا الراي ديالهم
لوغ فيزيون تاعهم معايا، ان شاء الله يكون غير الخير. في نهايه الحلقه السي تازي، واش عندك شي ميساج توصلوا للمروضين الطبيين ماشي غير ديال الدار البيضاء، ديال المغرب كامل؟ شنو تبغي تقول لهم من هذا المنبر؟ تنشوف عندنا باسم الجمعيه ان كاين واحد ميساج خصو يوصل، اننا حنا خوت، خصنا نبقاو خوت. راه تيجمعنا مهنه اللي نبيله سميتها مهنه المروض الطبي، ولا مهنه المعالج الفيزيائي ولا المعالج الطبيعي ولا الكينيزيثيرابي ولا كيما سميتوها. سي ان ميتي نوبل، دونك خاصنا ندافعوا هذا الميتي. راه اي واحد فينا اللي خدام فيه راه عنده حب، ما حدو تيدير المهنه ديالو راه عنده حب لهذه المهنه. دونك سي با لوجيك بانك واحد خدام في الميدان ويقلب على لا ديستركسيون ديال هذا الميدان. دونك باغمي الميساج بغينا ندوزو نوضو يد في يد ان شاء الله ونخدموا لا فالوريزاسيون ديال هذا الميتي، حيت سي ان بو ميتي وخاصنا ندافعوا عليه. وعاوتاني من هذا المنبر كما قلتي خاص لا كومونيكاسيون بيناتنا، خاص اللي عنده شي معلومه يحتفظ بها ويخبيها على، خاص المعلومه دوز عند الجميع. المعلومه لا شرط تفيدني انا لواحد المده، ولكن اللي فات الناس كاملين راه وصلوا لواحد المبتغى وغنوصلوا لواحد النيفو الحمد لله يكون جيد. المستفيد الاكبر هو يكون هو الباسيون، هو المريض، هو الا كان بيان سور اللي كان واحد النيفو الحمد لله يكون مزيان ديال الجميع وكلشي تيتواصل بعضياتهم. راه من جوج حوايج، انت تهز بالميدان ديالك ومن نفس الناحيه تهز بالنيفو ديال سميتو ديال le traitement ou la prise en charge de tes patients. Donc c'est deux choses liées. Il faut que la majorité des kinésithérapeutes s'investissent في l'associatif, le domaine associatif خاصة. علاش؟ حيت ما بقاش هذاك الوقت ديال انا جالس في بلاصتي وكلشي غيتحل. لا، دابا كلشي الحمد لله خاصو يخرج يعرف يقلب على المعلومه. دابا عن طريق هذه الاذاعه هذه الحمد لله راه تقرب المعلومه، ولكن خاص الناس تاهم يقلبوا على المعلومه. راه كاين الناس تلاحظ ان كاين الناس اللي ما عارفين شنو كاين شنو كيطرا في لو تيران. دونك خاص الناس تاهم انفيستير، يدوار سانفيستير في لو دومين اسوسياتيف، حيت لاسوسياتيف سي كوا؟ راه اجتماع تجمع ديال الاشخاص، سي كوم اون طابلون هي. Au lieu de s'asseoir pour un meeting autour d'une table ou parler, c'est une association. soit عندكم les mêmes avis, soit عندكم آراء مختلفة. دونك مزيان الواحد يمشي لقدام إن شاء الله. في نهاية الحلقة كنشكرك السي تازي مهدي على الاستضافة وعلى قبول الدعوة. كنتوجه للمتتبعين قناة فيزيو تي في بالشكر، وإن شاء الله كنعطيهم موعد في حلقة جديدة وضيف جديد واسئله جديده ان شاء الله. كان معكم فاضل معاذ وسي تازي مهدي في الحلقه ديال اليوم. كنقول لكم السلام عليكم، ا تري بيانتو.